تعرفون شنو أصعب شي؟ من تشوف إنسان تحبه ويهمك متصل، بس ما تقدر تحكيها ولا تقدر تسلم عليه، لأن ببساطة متزاعلين. من تظل تباوع على آخر كلام بيناتكم وتنقهر وتريد تكتب له وتتراجع، تبقى تتذكر أيامكم وتشتاق له، وبعدين تتذكر آخر موقف وتقول لا، ما أريد أتنازل وأكتب له. لو من تبقى تراقب بروفايله وتشوف منشوراته، منشورات حزينة يجي بالك قصدك بيها، أو منشورات تدل على الفرح وتقول هو هيك ينشر حتى يقهرني، أو يريد يبين هو ما مهتم. بس الحقيقة اللي ما تقدر تعترف بيها لنفسك، أو ما تريد تصدقها وتبعدها من بالك، إنه هو فعلا ما مهتم ولا دا يفكر بيك ولا دا تجي بباله أصلا. ومرات نتندم لأن اهتمينا بيك ناس أكثر من اللازم وانطيناهم أكثر من اللي يستحقوا، ونقول هم اللي خسرانة. ومرات نقول لا، مو قصدهم، احنا فعلا كنا غلطانين، احنا اللي أذيناهم، احنا اللي جرحناهم وهم تحملونا هواية. ونحاول نبرر لهم أفعالهم ونطلع لهم ألف عذر، وبعدين نتأكد إن احنا فعلا غلطنا، بس غلطنا من انطيناهم اهتمام أكثر ما نطونا، وننقهر مو عليهم بس على نفسنا لما وصلنا لهالمرحلة، ونقول يا ريت، يا ريت عرفنا قيمتهم من زمان. صدق مرتاح وانا بعيد، ما مهتم على غيابي، صدق مرتاح، صدق مرتاح، صدق وتنام طول الليل ابد ما محسب حسابي، صدق مرتاح، صدق مرتاح، لا متخيل دموعي لا بصافني شوية، ما كان الصار سويته ولا هيك قطعتني، لا متخيل دموعي لا بصافن شوية، ما كان الصار سويته ولا هيك قطعتني، ولا هيك قطعتني، ولك ماكو درج بالعين خاطري.